كل يوم ملايين الناس بياخدوا الأنسولين، لكن هل سألت نفسك إزاي اكتشفناه؟ وليه مرض اسمه السكري كان زمان حكم بالإعدام؟ تعالوا نسافر بالزمن. أنا دلوقتي مش رايح أقرا التاريخ، أنا رايح أعيشه، وهنرجع لأول حضارة سجلت أعراض مرض لحد النهاردة بيأثر على ملايين البشر. حوالي سنة 1550 قبل الميلاد في مصر القديمة، الكهنة والأطباء سجلوا مرض غريب بيسبب عطش شديد وتبول مستمر ونقص في الوزن، من غير ما حد يعرف إن السبب كان هرمون لم يكتشف بعد. عدت مئات السنين ولسه محدش فاهم سبب المرض لحد ما جه طبيب يوناني ولاحظ حاجة غريبة جدا: الجسم كأنه بيعدي المية من غير ما يحتفظ بيها. فضل المرض لغز الآلاف السنين، الناس كانت بتشوف الأعراض لكن محدش كان يعرف المشكلة جاية منين. في القرن ال19 كل حاجة بدأت تتغير، العلماء بقوا أقرب من أي وقت لاكتشاف السر اللي هيغير حياة ملايين البشر. سنة 1889 حصلت تجربة غيرت تاريخ الطب كله. 2 علماء ألمان شالوا البنكرياس من كلب، وبعد أيام ظهرت عليه أعراض السكري، وهنا بدأ العلماء يفهموا إن السر موجود جوه عضو صغير اسمه البنكرياس. بعدها العلماء اكتشفوا إن البنكرياس مش كله زي بعض، جواه خلايا صغيرة اسمها جزر لانجرهانز، وكانت هي مفتاح القصة كلها. دلوقتي العلماء عرفوا مكان السر، لكن لسه محدش قدر يستخرج المادة اللي بتنظم السكر. لحد سنة 1921 بدأت واحدة من أهم القصص في تاريخ الطب. في ليلة طبيب شاب اسمه فريدريك كتب فكرة بسيطة جدا، فكرة هتغير مصير ملايين البشر. في بداية القرن العشرين فريدريك ومعاه طالب اسمه تشارلز بدأوا التجارب، وكان عندهم هدف واحد: هل هنقدر نستخرج المادة اللي بتنظم السكر؟ لحد ما جت اللحظة اللي غيرت التاريخ. بعد إعطاء المستخلص انخفض السكر بشكل واضح، والأول مرة أصبح عند البشرية أمل حقيقي. وبعد شهور من البحث ظهر أول أمل حقيقي. الباحثين لاحظوا إن المادة دي بتساعد الجسم يرجع ينظم السكر لأول مرة. بعدها بدأ الأمل يوصل للناس اللي كانوا مفيش قدامهم أي علاج، والأول مرة بقى فيه فرصة للحياة. ومن وقتها اتغيرت حياة ملايين الناس، والدواء اللي بدأ كفكرة بقى سبب إن في ناس كتير تعيش حياة طبيعية. بعد أكتر من 3500 سنة من أول وصف للمرض لحد اكتشاف العلاج، رحلة طويلة غيرت حياة ملايين البشر. كل مرة بنشوف فيها الأنسولين لازم نفتكر إن وراه آلاف العلماء وآلاف المحاولات وسنين من البحث. ودي كانت أول رحلة في السفر عبر الزمن، ولسه عندنا حكايات كتير هنعيشها سوا.